مدرستنا اليوم كلش فرحانة وفخورة كلش بنفس الوقت بالطلاب اللي طلعوا معدلات كلش عالية وانقبلوا بكليات يستحقوها. اليوم حبينا نسوي لهم فعالية كلش بسيطة ونكرمهم داخل المدرسة بالساحة بحضور الأساتذة الكرام والطلاب، الله يحفظهم ويبارك بيهم. وعندنا تكريم ثاني راح اخلي لكم اياه مفاجأة نهاية الفيديو. شكرا جزيلا استاذ عمار على الكلمة، وهسه استاذ عقيل راح يلقي الكلمة مالته، ومن بعد الكلمة مباشرة راح يذيع اسماء الطلاب اللي مطلعين معدلات كلش عالية.